فوكس على المشكلة الموجودة. يعني جراح التجميل بيدرس مثلا وين في الارتخاء وبيعمل طريقة طبيعية، بيرجع بيشد الوجه ليرجع الوجه مثل ما كان من 10 سنين أو من 15 سنة. وكمان طريقة الشغل بتكون كتير دقيقة ومينيموم بروزنج ومينيموم سويلينج، يعني حتى تاني نهار بتشوفيهم بيكونوا بس كأنهم نايمين وجاية صحتهم. واكيد كمان الندبات بيكون كتير قليل، يعني حسب الحاله، اوقات قدام الدينه اذا كان لشد الوجه او ورا الدينه اذا كمان عم نعمل للرقبه. وكمان بتقنيه الشد للرقبه غيرنا شوي، صار النتيجه افضل وبتكون الرقبه بترجع لورا مثل ما كانت من قبل، وكمان فترة التعافي بتكون أقصر. هلا كمان مع شد الوجه حسب التشخيص طبيب التجميل أوقات نعمل فات انجكشن، يعني بناخد الفات من الجسم نرجع بنعبي الخدود إذا كان المريضة كان عندها خدود ودابوا لترجع مثل ما كانت صبية عن جديد. وكمان الرجال كثير عم يعملوا هالشيء، خصوصا الرجال عم بيتضايقوا من الرقبة وقت تنزل بيتضايقوا بالزر القميص، كمان عم نعمل لهم نتائج حلوه وطبيعيه كمان. هلا هيدا للشد. هلا مع الشد في قصص بنعملهم لتخفيف التجاعيد تحت الجلد، يعني الفاين رينكل. وبنعمل كمان البي ار بي يلي هي مثل ما بتعرفوها بناخذ الدم تبع المريض نعمل له سنتريفيوجيشن لنخلي بس البليتلت يعني اللويحات، نعمل لهم اكتيفيشن ونرجع بنعملهم. هالشيء عم بيعطي كمان نضاره للوجه. اوقات نخلط معهم الميزوثيرابي، واوقات كمان فينا نعمل شويه ليزر او سوبرفيشال بيلينج. كل هيدا لنعالج عده طبقات الوجه، يعني الشد ليعالج للترهل، وبعدين يا بيلينج يا بي ار بي يا يعني حسب نوعية الجلد بتحدد. حسب نوعية الجلد طيب او حقن كم الدهون. جلسة مفروض بالمبدأ يكون للبلازما؟ البلازما حسب شو عم بتعالجي، اذا عم بتعالجي التجاعيد الصغار او السواد بدها 3-4 جلسات. في منهم بيعملوا من وقت لوقت بس لياخذوا نضاره، كمان هيدا الشيء مش عاطل. وكمان عم نلاحظ هالشيء انه اوقات عم نحط بالشعر عم بيقوي الشعر، مثل ما الحلاقين عم بيقولوا للمرضى اللي عم بيعملوا هالشيء، يعني عم بيلاحظوا انه عم بيقوى شعرهم، عم بيعطي ريزولتا كثير مهمه. وبخصوص شد البشره من اي عمر بتفضل؟ ما في عمر لشد البشره، يعني في اوقات بشوف مره عمرها 60-70 سنه وما بدها بشرتها منيحه، واوقات بال 30-40 اذا ضعفت وقشط الوجه بنعمل لها ميني ليفتنج او بنعمل اوقات تقنيه الخيط. هلا تقنيه الخيط منيحه بس لازم you have to choose your patient، يعني ما لازم الجلد تكون كثير مرتخيه، لان اذا عملت الخيط على جلد مرتخيه رح يجمع الجلد هون ورح يعوق ليرجع يدب. افضل بهالحاله نعمل عمليه شد الوجه. بس اذا وحده عندها بدايه ترهل الخيط عم بيعمل نتائج منيحه. وعند الرجال كمان لشد الرقبه يعني عم نحط خيطين، وعند النسوان كمان، بس الرجال اكثر عم بيعانوا من ارتخاء بالرقبه اكثر من النسوان. عم نعمل لهم الخيطان وعم بيضاينوا 3 سنين ل4 سنين. يعني مثل البوتوكس مفروض الواحد يبلش بكير كرمال تبقى التجعيده ستيل رفيعه. مزبوط ويكمل عليها، يعني يعمل فولو اب قد ما في ياخر الشيخوخه. شو بتحب تعطي نصيحه للمشاهدين؟ نصيحه للمشاهدين انه اذا في شيء زعجهم يجوا عند الطبيب المختص وياخذوا رايه، يعني اوقات بيقول لهم ايه اوقات بيقول لهم لا. ميرسي كثير. اوكي اهلا وسهلا. نعيد بس للمشاهدين.